والله من بعيد، والله من بعيد، والله بتحملك من بداية ال game هذا، احترمك لان انت صاحبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ ان شاء الله زين وياكم. ايفرايم جايب لكم مقطع جديد حبايبي. اليوم مقطعنا كلش حلو، من اكثر المقاطع كانت مطلوبه من عندي. هواي عالم كانوا يطلبون من عندي سووا مقلب الديجراي، سووا مقلب الديجراي. اليوم سويت لكم مقلب الديجراي، تقريبا نقدر نقول مقلب الاستفزاز. اسف ديجراي، احبك كلش هواي ورب الشقة وياك، تعرفون بعد الشقة بيناتنا، وجاهل اسوي مقالب للصبح يا بكيفي. اذا تريدون نسوي لكم بعد مقالب هواي، مجهز مقالب كارثية. خلينا نوصل هذا المقطع 100,000 like، كل واحد يشوف المقطع يخلي like حبايبي. اشتركوا بالقناة اذا مش انتم مشتركين. وليش ما تضيفون على انستغرام؟ ليش ما تضيفون على انستغرام؟ الانستغرام طالع قدامكم، ليش ما تضيفون على انستغرام؟ شنو؟ ضيفوني خلينا نوصل 20,000. وبس ما اطول عليكم، خليكم المقطع. جاهز ديجراي؟ يلا. ما احسك جاهز. لا جاهز. لا مو جاهز، يلا نطفي المقطع. شنو لك طبعا فيكندي؟ حبيبي لان اني شوف، انا ما اسوي شيء الا بمغزى وما ديجراي. باع انا اشرت لك بال map هناك، اريد من فوق تفتح الباراشوت وتنزل على مكان عالي، انا حقول لك عليه، تنزل عليه ضبط. اذا وقعت هاي مسؤوليتك وتعطيني 10,000 شده. لين سنة ما نفتح السماعة. اي ما نفتح السماعة. لكم ابن امي. ايفر شنو المكان اللي راح تنزلنا؟ بس سوي لي follow، سوي لي follow. من اقول لك افتح الباراشوت افتحها. بس خليك بس خليك وراي ما عليك. لازم تنزل على هاي البناية ديجراي، تشوفها؟ راح انزل. ما اقدر اصعد؟ راح انزل. لا. شو صعدنا هنا؟ انا دخل نزلت ثاني. هلا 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 هلا. ديجراي هاي اعلى قمة موجودة بببجي موبايل كليتها. بس وخر، روح منا، خايف انا ترى، يعني الحاف احنا. لا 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 داخل الله جن نسوي فوق. هسه بس خليك بابا البتاع، خلينا نتفرج عليهم من يتعاركون من فوق. تعال بس بقى، تعال بس بشرفك، قوم اوقف، قوم. وين هذا الديرمي؟ وينه؟ وين ذاك؟ شوف اوقف، شوفه ما يبين، لا توقف. اوقف يلا. هايبر هاي شو العيش؟ لا تعال شو راح انزل. شوف يا رب يا رب يموت. على شرط بدون ما تدمج، تتحداني؟ لا. بس راقب الاحتراف، راقب الاحتراف. النيص ايش دا يسوي سوالف يا اخي هايبر، يعني بشرفك يعني مطلعني فوق، انا متوقعني يا دبسس. اصبر مع انه وصلت بدون ما تدمج، وصلت جوا كنت سنة حبيبي. اقدر اني هم انزل، ايش بيك؟ اقدر اني هم انزل بدون ما اتدمج. بعد دمك شنو؟ انا اقدر عجيب والله. لا تشوف ايش دا اسوي. تعال شيت وانا لازمك من هنا بيدي. وينو قاعد؟ وينو قاعد؟ ما تقول. متت؟ ايفر با اوف الشقة، خلي هذا اول game وذيك اللقطة تمسحها، تمام؟ دل تأمرني امر انت. يلا سوي المقدمة مالتك والحبشكلات. okay ديجراي، هذا ال game جلد الاول، اما يجي من الاخر زين لو لا؟ جاهز انت؟ جاهز. اهم شيء اريدك جاهز. جاهز. جا. ايوه والانستغرام ما تطلع قدامكم، مو مال الانستغرام مال الانستغرام مالتي هذا حيطلع قدامكم، روحوا كلكم ضيفوه. ديجراي جاهز لو لا؟ لا حبيبي مو جاهز. اريدك جاهز. انا جاهز صرت. هسه جاهز صرت؟ اي جاهز لو طفل يعني جاهز طفل. ديجراي ايش بيك تخرب المقطع مالتي؟ ما تضحك ترى. عبر. صور واسكت. بس تخرب المقطع بعد. وربي اقول لك والله ويانا دفتر، وربي ويانا دفتر. تحالف ايفر؟ لا ما نتحالف احنا نجلد. مهرج. لقيت مسدس. المهرج. تكتلنا وربي تكتلنا. لقيت طاولة طلع سيد. هم فوق. لك من كل مكان عالم. بقتل المهرج. I'm dead. دقيقة انت ليش bot يا اخي، كل شيء ما تعرف تلعب. دعت امك ايفر عافني. من قتلك هذا؟ شوف. okay ديجراي، جاهز نجلدهم؟ هذا ذنك بشرفك امسحن ترى، اول شيء فضيحة. okay امسحهم بس تلعب عدل. العب عدل، امر الله، شو المذلة هذا مو مقطع ودعت امي. هذا الموجود. يلا ديجراي حننزل فيلا. اريد كم kill انت؟ اني 50، انت 50؟ 70 انا. انت ما اريد منك 70 kill، بس عيش والله كريم. ايفر ما لا خلينا نمشي المقطع على خير هذا بشرفك. بعد يا مشي على المقطع على خير بعد قد نازلين يعني تقنعني تطلع من ذولا نزلهم ايفر ايش بيك دخل الله وهذول اي زعطه تعالوا Vurma. طلقه طلقه واحدة طلقه واحدة. Vurma lan. يلا تعال هنا حتى نبوع عليهم. انت مو تقول انا قوي. يلا ايفر يا ابن ال اي ارقص ارقص راح تبلع وربي. كنت خسي انا ديقري ولا ايش؟ روح موت وتعال كفو. تعال ايفر ايفر انزل لي ايفر ايفر تعال بتاعت امك. ما يموت ما يموت ورب. معقول بس هذا دمي يا اخي ديقري ايش بيك bot؟ كل شيء ما ترى بتلعب. ايفر خل اروح والله. تعال تعال يلا اخر محاولة اخر محاولة. اي مو انت bot ما تعرف تلعب. okay الربع طبعا دخلنا اول game بالضبط. ايوه راح ندعس دعس الا ما صاير الا بشده. اي اكيد ما دام ديقراي موجود ويجلد وما يموت ابد احنا اساطير. طبعا طبعا. لو طلعنا من ال game مرة هات. ايفر دست حلقك ايش بيك؟ هاي تقصها. ليه قصها طبعا. يلا ديقراي جاهز للجلد لو لا؟ يلا جاهز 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 جاهز. هالمرة ديقراي عوف الشقة. هالمرة لازم نطلع. عوف التصوير يعني بدون خارج التصوير. المرة لازم نطلع. العب قوي. هذه لا حول ولا قوة الا بالله. ديقراي يا رجال اريد دعس وحماس من هذا الاسطورة يعني. اي هذه يلا تبشر. ما انت طلبت ما طلبت الا الموجود اصلا. ايفر بدعت امك لا تعوفني مثل كل مرة بشرفك. شعوفك مثل كل مرة. ايفر بدعت امك ايش بيك؟ ما تقول ايش بيك؟ انا انجلدت. بقي لي سلاح بقي لي سلاح. هذا سلاح تعال. اوه على العالم. ايفر ما تقول لي وينك دخل الله وينك؟ ها يا بدي روح. اخي ما تعرف تلعب. ما اعرف العب. شوف جابني التصوير. ما ادري فيك ما تنوب. بعد جلد شوف. الله يكتوك. ابلع يا حيوان ابلع يا ابلع ابلع. من بعيد والله من بعيد والله من بعيد والله. انت noob ما تعرف تلعب ديقراي. بدي تعوفني انت واد. انا مدمج 400 وكاتل اثنين انت مدمج 42 شنو غلط عليه ومدمج هالقد؟ ديقراي. واه العب هذا العب زين هذا ال game تخيلك. وين منزلنا؟ انا نازلك بمكان ما بيه احد لانه ما تعيش. لا تقول ليش ساكت بالمقطع تمام؟ لا تدوس بطنك كل شوية. ما لك حق تسكت، ظليت بس تموت. يا اخي ايفر ترى من وراك. تعال تعال. يلا ديقراي جاهز؟ يلا جاهز. راح ننزل بالنفق، نفق الدروبات. لا بعد افرش لك تنام؟ ايفر ترى طوختها كل شوية. طوختك وشيء ميت. شوف لنا فتحه مال الباب وين؟ سيارة سيارة صوت سيارة صوت سيارة. ما بعد تخريب شوف شلون يخرب على المقطع. ايفر تعال اصعد ولا تظل تلغي زايد. يلا يلا غير تعايفني. وين هذا بالسيارة؟ والله ما ادري. هذا واحد bot يمكن ما ادري لاعب. هذا لاعب ولك. وانا يمي لاعب. ابو فتحها بال nade. ما اعرف. شلت واحد ابو ال nade ما اعرف هذا منه. ايفر خلي مو اني ايش بيك مو اني. هذا ابو ال nade نفسه. لا حول ولا قوة الا بالله. يا اخي bot ما تعرف تلعب. ايفر ترى كتب لي انت وقعتني يعني شنو؟ مو انا جزم قال لك شيء. تعال عالجني تعال. جايك هسه بس خلينا نشوف ذولا وينهم. ايفر تعال عالجني ايفر. اي بس خلينا نشوف ابو ال nade وينه، اصبر لنموت. ايفر تعال عالجني. هسه حتى لو تموت انت عادي انا اهم شيء انا اصور. ايفر عاد شكو قلت لي تعال تصور؟ غير حتى وياي ايش بيك؟ ايفر دخل الله تعال عالجني. جايك ايش بيك؟ يلا واقف بس شقه. يلا ونعم الوكيل لا حول ولا قوة الا بالله. دروح. يعني سريع على الجبل. هذاك تشوفه؟ يلا بوقه كالعادة. لا كتلة يلا كتلة. انا حقعد اسوي لنفسك لاعب عود. اثنين راح كل واحد. شوف هذا كل هذا انباق ضربه طلقه. يسرى. Hold it. غير يثبت كذا حرك. اي عافية. ابلع واحدة. ايش اللوبي انت لاعب قوي محترف. ما تبوك الله. يلا شوية حماسي حماسي، لا تخرب المقطع. ايفر شوف والله دقيقة. لا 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 لا، اوقف اوقف. وحدك عمي متحملك ترى انا من بداية ال game لحد اوقف التصوير، متحملك من بداية ال game هذا، احترمك لان انت صاحبي. بطل السوالف سوالفك. نريد نصور، قضيت ال game كلها نازل من السيارة ونصرف عليك دم ولا شنو. يلا تعال هسه هو دم ما تاخذه من بيت خلفك اني. يلا زيد دمك زيد دمك. ما العب ايفر، روح جديات روح روح. يابا هسه ترى وجودك او عدم وجودك ما له فايده، بس تبوكلات bot ما تعرف تلعب. لا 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 ورب مقلب مقلب، تاركني تاركني. لا لا مقلب مقلب، هاي تفنش. يلا دقراي دقراي، وقعت وقعت، لا تفنش لا تفنش، وقعت ثاني. لا لا دقراي مقلب ورب مقلب يا اخي. عمي متحملك، بطل هاي سوالفك. والله ما ادري شنو، والله مقلب والله.